بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. في هذا الفيديو القصير يعني حبيت نوري لكم البعض من أعمالي. هذه حاملة للمفاتيح، يعني اليوم هذه خصيصا للحلوجيات. هذه الحاملة يعني خدمتها بعجينة السيراميك، يعني كما سبق يعني وقلت في الفيديو السابق، كانت الفيديو السابق كان أول حاجة يعني خدمتها بعجينة سيراميك، وهذه ثاني حاجة يعني خدمت أشياء يعني plutôt حلويات. خدمت هذا المهراس ثاني تاع الصريطي، وخدمت هذه البيتزا، يعني أول تجربة آلية. يعني إن شاء الله هذا الفيديو يعني ينال إعجابكم إن شاء الله. نخدم أيضا هذو les accessoires تاع ال médecine تاع الطب، كيما ال porte-clés خاصة بالأطباء أو les infirmiers ثاني نخدمها. إن شاء الله ملاقاتي بكم في الفيديو القادم، مع السلامة.